اخواني، السلام عليكم. هذا هو الوقت المناسب رش النخيل بمبيد خياس الطلع. شوفوا شلون انا ارش النخل مالتنا. دبه مال ماي RO ترسها ماي تقريبا اللي هنا. هذا البطل 300 ملي اللي هنايا. احنا منشني كل مرة الدبة مال ماي RO تاخذ من هنايا اللي هنا. هسه نرجها للدبه مال ماي RO، بعدها نحط خاشوقه مال خافض ال pH. طبعا هاي مو يوريا، خافض pH، ونرجه مود ال pH ينخفض، يصير اكثر فاعليه. بعدها جبنا الفارة، دخلنا الصونده اللي جوا. هسه نرشها. لا تجيب لك صاعود او انت تصعدها تعب روحك ولا هذا. رش الراس كليته من جوا. طبعا انا اقدر ارشه منه من السطح، وتلبس قناع لان هذا المبيد قوي. ترشها هسه مرة وبنهاية الواحد مرة، حيطلع عندك الطلع كليته اصفر حلو، ما بي سواد، ما بي خياس، ويصير عندك انتاج قوي. يعني هاي من هالجهة.